العيش ده حتى اسمه جاي من العيشه، ابطله ازاي؟ ولو بطلته ابدله بايه؟ تبطيل العيش او الخبز واحده فعلا من اهم المشاكل اللي بتواجه اي حد بيحاول يغير نظام حياته، نظام اكله، سواء لو احنا بنحاول نفقد وزن او بنحاول نغير نظامنا علشان نتعالج من مشكله صحيه معينه، وبنحاول نلتزم بنظام منخفض النشويات. مشكلتنا مع العيش ان هو مش مجرد اكله او مكون موجود في وجباتنا، العيش بالنسبه لنا كلنا، حتى اللي بيشوفني دلوقتي وقدر فعلا يبطله، يمكن جزء من ثقافتنا وذكرياتنا وهويتنا، بس للاسف مش كل حاجه احنا اتربينا عليها بتطلع صح. هنتكلم شويه النهارده عن العيش عشان انا عايزاكم تفهموا انا بفكر ازاي في العيش وازاي قدرت ابطله، رغم ان انا كنت فعلا بعشقه زيكم كلكم. كل الناس بتحب العيش. عايزاكم تشوفوا العيش من وجهة نظر تانية بطريقه مختلفه، علشان احنا اتفقنا كتير انه الفهم هو نص حل المشكله. هو احنا ليه اصلا محتاجين نبطل العيش؟ ايه اضراره وايه خطورته؟ ونشبع ازاي من غير عيش؟ وايه هو بديل العيش لو احنا بطلناه؟ لو انت اول مره تشوفيني ما تنسيش تعملي لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه، ويلا بينا نبتدي. انا ندى حرفوش ودي قناه ولبي. الحقيقه ان موضوع العيش ده موضوع كبير جدا، لانه بيتخطى فكره كونه نوع من انواع الاكل احنا بنحاول نخرجه من نظامنا ومن اكلنا. العيش فكره وشعور اكتر منه اكله. لو جينا نفكر في موضوع العيش بوعي اكتر شويه هنلاقي ان دماغنا مش بتتعامل مع العيش على ان هو نوع من الاكل، لا احنا بنتعامل مع العيش بشكل عاطفي اكتر، بشكل شعوري اكتر. العيش بيدينا شعور بالامان. خلوني اشرح الفكره دي اكتر شويه. هو العيش عباره عن ايه بالظبط؟ العيش هو منتج غذائي متوفر، سعره رخيص، نقدر نشتريه في اي مكان وفي اي وقت، او حتى نقدر نعمله في البيت. كل اللي بنكون محتاجينه هو شويه دقيق، خميره، معلقه سكر، وشويه زيت صغيرين. العيش منتج مقبول وتقريبا عليه اجماع مجتمعيا. احنا كبشر دايما بنبحث عن القبول والتماهي مع المجتمع، وان احنا نكون شبه الناس اللي حوالينا. بمعنى اوضح يعني ما نكونش خارجين عن القطيع، علشان الخروج عن القطيع بيعرضنا لخطر النبذ المجتمعي. معلش استحملوني شويه، انا عارفه ان الكلام اللي انا بقوله يعني ده قد يبدو ان هو ملوش علاقه قوي بالموضوع، بس احنا علشان نحل مشكله لازم نتكلم بوضوح وبصراحه عن جذورها، وهو ده جذر مشكله العيش الازليه. العيش كمان بيدينا احساس بالامان، انه في اكل في البيت حتى لو الثلاجه فاضيه ما فيهاش غير حته جبنه، لانه العيش ببساطه هو مصدر للطاقه اللي الانسان منذ نشأته على وجه الارض بيدور عليها علشان يحافظ على بقائه. فاحنا طول ما في عيش احنا حاسين بامان ان احنا نقدر ناكل، لان هو مع اي حاجه هتبقى جميله مع العيش، سواء بقى حته لحمه، حته جبنه، شويه دقه وتوابل، العيش هيخلينا نعرف نبلع. وده السبب اللي بيخلي ناس كتير تتوه اول ما بنقول ان احنا لازم نبطل عيش، لان هم بيحسوا ان هم بيتحرموا من اكتر حاجه هم معتمدين عليها ماديا وعاطفيا في وجبتهم. بيحسوا ان العيش هو اساس الوجبه، سواء بقى كانت العيش، الرز، المكرونه، مصدر النشويات اللي هم يعني مصدر الطاقه. لما ابطلهم هاكل ايه وهشبع ازاي؟ السؤال ده بيخلينا ننتبه لمشكلتين كل واحده فيهم اخطر من الثانيه. المشكله الاولى هو انه هو صح اصلا ان النشويات تكون هي اساس الوجبه او اهم جزء في الوجبه او اكبر جزء في الوجبه؟ المشكله الثانيه هو ايه مصدر النشويات دي؟ هل النشويات دي المصدر بتاعها هو حاجه صحيه بالنسبه لجسمي ولا لا؟ في مشكله ثالثه انا عارفه انه مفيش حد بيفكر فيها قوي، بس انا لازم اطرحها عشان هو جه الوقت فعلا ان احنا خلاص ننتبه ليها. هو احنا بنتعامل مع الاكل ازاي؟ ايه مقدار الوعي والانتباه اللي انا بتعامل مع جسمي ومع الاكل بيه؟ ده سؤال هجاوب عليه وهشرحه. هو كمان الاكل محتاج وعي؟ هي ايه الورطه المنيله ب60 نيله دي؟ كلنا كبرنا في بيوت اهالينا على انه النشويات هي اساس الوجبه. رغيف العيش، طبق الرز لازم يكون جنبه نوع من الخضار او الطبيخ اللي ممكن برضو يبقى نشويات، يعني ممكن برضو بالمناسبه يبقى بطاطس، ممكن يبقى قلقاس، اي نوع تاني من النشويات، وجنبهم قطعه بروتين سواء كانت لحمه، كانت فراخ، كانت سمك، بيض، ايا كان. الفكره ان احنا كل ما هنرجع بالزمن لورا هنلاقي انه اعتماد الناس على النشويات في وجباتهم كان اقل، وكل ما هنرجع بالزمن لورا برضه هنلاقي انه الامراض كانت اقل. لحد لو رجعنا بقى للعصور البدائيه قبل الانسان ما يكتشف الزراعه، ما كانش الانسان اصلا بيعتمد على النشويات كمصدر للطاقه. وده رد مهم جدا على الناس اللي اول ما بنقول انه النشويات مش شيء اساسي بيقولوا لا النشويات اساسيه ومفيش غنى عنها في النظام الغذائي للانسان. لا سوري، النشويات عمرها ما كانت اساسيه. النشويات لا هي مصدر للمعادن والفيتامينات، لان هي فعليا خاليه من اي معادن وفيتامينات تقريبا. النشويات مش مصدر للبروتين او الاحماض الامينيه المطلوبه لبناء الجسم. النشويات هي مجرد مصدر للطاقه، وللاسف هي مصدر غير نظيف للطاقه، وهنشرح ليه بعد شويه. الفكره كمان ان النشويات ليها بديل ممكن نستبدلها. النشويات بتتحول في الجسم الجلوكوز، فبتدينا طاقه اسمها طاقه السكر. جسمنا عنده قدره على ان هو يعتمد على نوع تاني خالص من الطاقه بيقدر يحصل عليها من الدهون، ودي طاقه انضف وصحيه اكتر ومفيده اكتر والجسم محتاجها. فبالتالي النشويات مش اساسيه، النشويات مش مفيده، بالعكس النشويات ضاره جدا، ومع ذلك هي اساس وجبتنا. طيب هل ده شيء طبيعي او منطقي؟ طيب احنا اتربينا على كده، كنا متعودين على الانظمه دي او الطريقه دي في الاكل لان احنا كبرنا عليها بدون وعي مننا. دلوقتي احنا كبرنا وفهمنا. هل بقى هنستمر على نفس المنوال اللي وصلنا للحاله الصحيه اللي احنا فيها دلوقتي ونستنى ان احنا نلاقي نتائج مختلفه؟ مش ممكن.
مستحيل. وهقول لكم ليه وازاي الانظمه الغذائيه العاليه في الكربوهيدرات اللي هي بتعتمد على العيش او الرز او المكرونه كمصدر اساسي للطاقه واساس الوجبات هي من اهم اسباب المشاكل الصحيه اللي غالبيه الناس بقت بتعاني منها دلوقتي، السكر والضغط والسمنه والامراض المزمنه والامراض المناعيه. احنا دلوقتي عايزين نريفرس او نصلح الدمج اللي حصل بسببها. هل معقول نفضل مستمرين عليها؟ اكيد لا. ده هيودينا للسؤال الثاني اللي هو ايه مصدر النشويات دي وايه هو تاثيرها على جسمي وعلى حالتي الصحيه. خلوني دلوقتي اتكلم بشكل خاص شويه عن العيش او الخبز او المكرونه او البيكريز، المعجنات، اي حاجه بتتعمل من الدقيق، علشان بجد بقى نحل مشكله العيش المستمره معانا من قديم الازل مش عايز تخلص دي. احنا كده بنتكلم عن كل منتجات دقيق القمح. هو القمح ده عباره عن ايه؟ القمح عباره عن نشويات وجلوتين. الجلوتين هو نوع من انواع البروتين اللي صعب جدا جدا على الجسم امتصاصه او التعامل معاه. زمان، عشان الناس اللي بتقارن دلوقتي بزمان، ما كانش القمح بيحتوي على كل الكميات دي من الجلوتين، علشان كده تاثيراته السلبيه على الصحه كانت اقل بكتير. طبعا الجلوتين زاد في القمح بسبب التعديل الوراثي. ليه الجلوتين ضار؟ الجلوتين ماده جسم الانسان ما عندوش قدره على التعامل معاها. يحصل ايه لما تحط نوع من الوقود في آلة ما عندهاش قدره على التعامل مع النوع ده من الوقود؟ تعطل، او على الاقل مش هتقدر تقوم بنفس البرفورمانس او القدره على الاداء اللي كانت هتقوم بيه لو كنت حطيت لها الوقود اللي هي قادره تتعامل معاه. في ناس كتير ما يعرفوش ان هم عندهم حساسيه جلوتين لانه محدش شخصهم ومحدش هيشخصهم ببساطه، لان هم من يوم ما اتولدوا بياخدوا جلوتين، فهم ما يعرفوش احساس الامعاء والراحه بتاعت الامعاء عامله ازاي لو احنا ما بناخدش جلوتين. التهابات القولون، التهابات الامعاء، القرح، الانتفاخات، الامساك المزمن، كل دي من اعراض حساسيه الجلوتين، لكن محدش بيقول الكلام ده. بعض اضطرابات المناعه الذاتيه بتحصل بسبب التهابات الجهاز الهضمي زي القولون التقرحي مثلا، وكل اضطرابات المناعه الذاتيه ليها صله وثيقه جدا جدا بالحاله السيئه للامعاء بسبب اكل السكر والنشويات والجلوتين، لان ده مش بس بيسبب التهابات، لا ده كمان بيدمر الميكروبيوم او بكتيريا الامعاء، وده معناه تدمير شامل لجهاز المناعه. علشان كده الاضطرابات المناعيه انتشرت جدا جدا بشكل ملحوظ. وحتى لو احنا على فكره ما عندناش حساسيه جلوتين، الجلوتين ستيل مدمر. ده غير بقى فكره عمليات التصنيع اللي بيعدي عليها الدقيق اللي بيوصل لك في الاخر في صوره دقيق ابيض او عيش جاهز. اوعي تفتكروا ان الدقيق ده هو الدقيق الطبيعي اللي هو ربنا خلقه، لا، الدقيق ده بيعدي على عمليات تصنيع، تكرير وتبييض، يعني بيتحط عليه مبيضات ومحسنات قوام علشان في الاخر يديكي العجين او النتيجه النهائيه اللي انت بتاخديها في صوره العجين الحلو ده او العيش. المواد دي مدمره جدا للصحه وفعلا بتسبب امراض خطيره، علشان كده انتشار الامراض اللي ما كانتش منتشره قبل كده مش صدفه ومش بيحصل فجاه. فيا رب بقى اخيرا نكون فهمنا ان الاكل هو السبب، ان منتجات شركات الاغذيه اي حاجه عدت على عمليات تصنيع احتماليه ان هي تمرضنا مرتفعه جدا، لان هي مش شبه طبيعه اجسامنا. حد هيقول لي طب انا هعمل عيش جلوتين فري من غير جلوتين، متشال منه الجلوتين. الفكره دي بقت منتشره جدا. طيب احنا شلنا الجلوتين، شلنا اضرار الجلوتين، طيب وكم النشويات الرهيب اللي احنا هندخله جسمنا اللي هو هيتحول لطاقه سكر اللي هي اساسا طاقه التهابيه، الى جانب ان هي بتسحب كم مهول جدا من المعادن والفيتامينات في عمليه حرقها، وبتدينا في المقابل تقريبا صفر قيمه غذائيه. هنعمل ايه في كل ده؟ هنعمل ايه في كم الانسولين اللي جسمنا هيفرزه علشان يقدر يحرق السكر ده او النشويات اللي احنا خدناها دي، اللي هو تأثيره مدمر على كل أجهزة الجسم، سواء بقى كبد، كلى، بنكرياس، عيون، أوعية دموية، حتى على الدماغ. الإصابة بالسمنة وبأمراض السكر والأمراض المرتبطة بيهم زي كل الأمراض اللي أنا ذكرتها دلوقتي دي كلها مرتبطة بإن إحنا بنأبيوز العيش والسكر والنشويات، يعني بناخد منهم كميات غير محدودة. فاكهة طبعا مليانة سكر ونشويات بكميات غير محدودة، مشروبات غازية، عصاير متحلية بالسكر، بلاوي، بناخد بلاوي بشكل متواصل طول اليوم. ولما نيجي نقول للناس خدوا فيتامينز يقول لك لا أصل كليتي. طب صومي صيام متقطع، لا اصل الهرمونات هتبوظ. ارجوكوا بقى يا جماعه كفايه انسياق ورا الوعي الجمعي اللي في ناس تانية بتشكله وتيجي تبيعه لنا في صوره معلومات غلط، في صوره منتجات غذائيه مدمره، في صوره ادويه محتاجه ادويه تعالج اعراضها الجانبيه، بناخدها علشان تعالج امراض اصلا هم باعوها لنا في صوره افكار غلط، في صوره منتجات غذائيه غلط. احنا محتاجين وعي بالافكار اللي بتدخل دماغنا، محتاجين وعي باجسامنا، محتاجين وعي بالاكل اللي بيدخل جسمنا، محتاجين نعرف واحنا بنقدم لجسمنا ايه ومستنيين منه ايه. نيجي للنقطه الثالثه، يعني ايه يبقى عندي وعي بجسمي ووعي بالاكل؟ الوعي يا جماعه بيجي من الحضور. هل انا حاضر ولا لا؟ انا موجود مع نفسي في اللحظه دي ولا لا؟ لو انا مش مراقب نفسي، مش مراقب افكاري، مش حاسس ان بفكر ازاي، جسمي وطاقتي ودماغي وتركيزي عامله ازاي، يبقى انا مش في حاله وعي، انا مش هنا اصلا. دايما اتعودي تراقبي نفسك بعد الاكل، هتلاقي نفسك في حاله من 3 حاجات: اما حاله خمول، اما نشاط وهيبره زياده عن اللازم،
اما حاله توازن. الهيبره عاده بتيجي بعد ما ياخد اكل غني جدا جدا بالسكر او النشويات، دي حاله اسمها الشوجر رش، وبتقدروا تلاحظوها بشكل واضح جدا جدا عند الاطفال، لان هم بتلاقيهم اول ما بياكلوا سكر او كانديز او اي حاجه من الكلام ده تلاقيهم في حاله هيبره، تنطيط، عدم سيطره. طبعا انت كواحده كبيره وعاقله مش هتقومي تتنططي على الكنبه زي الاطفال، ولكن هتحسي انك انت مش مرتاحه، تحسي ان عندك حاله من الاندفاعيه كده والطاقه الزياده. بعد مده تتراوح مثلا من ساعه لساعتين هتلاقي في حاله من الخمول بدات تحصل، لان جسمك هيكون افرز انسولين كتير او حسب كميه السكر اللي انت اخدتيها، وبالتالي حاله من الخمول والتعب والحاله المزاجيه السيئه. مش بس كده، انت هتلاقي نفسك جوعتي وعايز تاكلي تاني، بالتالي مش هتقدري تصومي. اي حد بيعمل نظام عالي في النشويات ما بيقدرش يصوم لمده طويله، لان هو بيجوع جدا جدا بسرعه شديده. كلامي عن النشويات ينطبق على اي حاجه عاليه في النشويات، عيش بقى، رز، مكرونه، معجنات، بطاطس مقليه، الكلام ده كله نشويات. طيب جينا للسؤال الاهم بقى دلوقتي، انا هاكل ازاي من غير عيش؟ لانه الاكل من غير عيش ما بيتبلعش، وابدله بايه؟ زي ما قلت لكم في البدايه، العيش فكره اكتر من ان هو اكل. فكره الساندوتش او فكره الغموس نفسها، هغمس الاكل بايه؟ هي دي اللي بتبقى عامله الحيره والمشكله كلها. هي فكره الغموس دي نفسها بقى لازم تنتهي، لانه الغموس بيخليك تاكل من اي حاجه زياده عن احتياجك الحقيقي. لو انا باكل من غير عيش هشبع اسرع، مش هحس ان انا قادره اكمل اكل اكتر من احتياج جسمي، لكن العيش بيخلينا مكملين، مش حاسين انه هو انا شبعت ولا لا، لانه بيخلي الاكل طعمه احلى ومقبول اكتر، فابتدي انا اكل اكتر. في ناس احيانا بتبعت لي تقول لي طب قولي لنا انواع تانية من الدقيق نعمل بيها عيش، زي مثلا دقيق جوز الهند او دقيق اللوز. دقيق جوز الهند او دقيق اللوز كويسين جدا لو احنا بنبص لهم من ناحيه هم صحيين ولا لا. هم صحيين، لكن اولا هم مش هيدوك نفس الطعم ولا التاثير بتاع العيش على الدماغ، لان طبعا النشويات اللي هي بتتحول لسكر في الجسم هي حاجه ادمانيه بتدينا هرمونات سعاده، لكن في نفس الوقت بتدمر صحتنا. ثانيا، مين عنده القدره الماديه ان هو يعمل نفس كميه العيش اللي كان متعود عليها من دقيق اللوز او جوز الهند؟ الى جانب ان انا حتى لو متوفر عندي القدره الماديه، هل انا هقدر اخد منهم نفس الكميه؟ مستحيل، لانه زي ما قلنا ما بيدوش نفس الطعم ولا نفس التاثير. انا شخصيا احيانا كنت بستخدم نوع من الرابس كده، حاجه شبه العيش، شبهه شويه، بتتعمل من جوز الهند، لما كانت يعني بتوحشني قوي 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 فكره الساندوتش، لكن انا مش بتعامل معاه على ان هو بديل للعيش، لان وجبتي حتى لو انا بستخدمه لازم يكون فيها مصدر تاني للطاقه اللي هو بيبقى الدهون غالبا. لو اي حد عايز يشوف المنتج ده هيلاقي اللينك بتاعه موجود في صندوق الوصف، لكن هو مش بديل للعيش. السؤال الازلي، طب ايه رايك في دقيق الحمص او البقوليات عموما كبديل للعيش او كبديل للنشويات؟ احنا كده يا جماعه بنبدل النشويات بالنشويات، مفيش فرق. البقوليات هي مصدر للنشويات برضو، ده غير ان هي مش مريحه للامعاء بالمره. انا مش ضد البقوليات تماما بشكل عام، لكن هي مش بديل للنشويات. طيب ايه هو البديل؟ قول لي حاجه مفيده. احنا يا جماعه بنعمل استبدال للطاقه، بنحاول نعتمد على مصدر مختلف للطاقه اللي هو الدهون. الدهون الصحيه هي البديل للعيش والرز والمكرونه. ازاي؟ الدهون الصحيه بتبقى هي اساس الوجبه بتاعتنا بدل النشويات. ده مش معناه ان احنا لازم ناخد منها كميات كبيره جدا، على فكره الدهون الصحيه كتير جدا ومتوفره ومختلفه. عندنا زيت الزيتون، زيت جوز الهند، الافوكادو، الطحينه، زيت السمسم، السمنه والزبده البلدي، المكسرات، كل دي مصادر للدهون الصحيه نقدر ندخلها في وجباتنا بشكل طبيعي وعادي جدا. هي الفكره بس الناس ما تبقاش متخيله شكل الوجبه، هو شكل الطبق هيبقى عامل ازاي من غير عيش. قريب ان شاء الله هنزل لكم افكار كتير لوجبات، وهقول لكم انا باكل ايه في يومي او شكل الطبق بتاعي بيكون عامل ازاي. بس تعالوا دلوقتي نتكلم كده بشكل بسيط، شكل الطبق بيبقى عامل ازاي او شكل الوجبه عامل ازاي من غير نشويات. اولا طبق السلطه لازم يكون فيه خضار متنوع عالي القيمه الغذائيه، كل انواع الخضار نقدر ناخدها عادي. ثانيا البروتين، بنختار نوع البروتين المناسب سواء كان لحمه، فراخ، سمك، الكميه بتبقى على حسب الوزن وعلى حسب مستوى النشاط، يعني ليها حسبه كبيره، لكن كميه البروتين بتبقى في النهايه متوسطه، لانه احنا مش بنبدل النشويات هنا ببروتين. وبعد كده بنختار نوع الدهون الصحيه اللي يعجبنا بقى، سواء كان افوكادو، مكسرات، زيت زيتون، سمنه، زبده، دهون شحوم حيوانيه. ده شكل الوجبه. بعد الوجبه ممكن ناخد ثمره فاكهه واحده من نوع سكره قليل، لو انا شخص سليم تماما، لو انا ما عنديش مشكله مناعيه، مشكله مزمنه، ما عنديش نسب التهابات مرتفعه، ما عنديش سمنه، ما عنديش مقاومه انسولين، ما عنديش كبد دهني، نقدر ناخد فاكهه بعد الوجبه، ولكن بكميه بسيطه جدا ومن انواع سكرها قليل. هي دي كميه الاكل اللي الجسم فعلا محتاجها. حد هيقول لي طب انا كده مش هشبع. جرب تاكل بالطريقه دي وانت فعلا مش هتجوع، لانه كل الاكل اللي احنا اتكلمنا فيه ده ملوش تاثير كبير قوي على مستويات السكر في الدم او مستويات الانسولين، فبالتالي احساس نزول السكر اللي بيخلينا نحس بالجوع مش هيحصل. ثانيا انت هنا معتمد على اعلى حاجه
على مؤشر الشعور بالشبع في الدنيا اللي هو الدهون الصحيه. بطلت العيش، قطعت النشويات خاصه المكرره، فاحنا كده حامينا نفسنا من الامراض. لو كنت انا شخص مريض فانا قطعت شوط كبير في علاج المرض. ليه؟ لانه انا قطعت اكبر مصدر للالتهابات. الالتهابات تقريبا هي سبب اغلب المشاكل الصحيه. غير فكرتك عن الاكل. الاكل ما اتخلقش للمتعه، دي خدعه ضحكوا بيها علينا. حطوا لنا سم اسمه السكر في الاكل علشان نشتريه وناكله واحنا مبسوطين، وباعوا لنا معاه فكره انه الاكل متعه، بس احنا لازم نستمتع بالاكل. لا، احنا ممكن نستمتع بالاكل بس في حدود المتاح واحنا بنحافظ على صحتنا، في حدود الاكل الطبيعي المفيد. الاكل في الاساس مصدر للطاقه مش مصدر للاستمتاع، مصدر لبناء الجسم مش لتدميره. فبلاش الافكار المدمره دي تدمر اللي باقي من صحتنا. انا عارفه ان مش ده الكلام اللي ناس كتير كانت مستنيه تسمعه، ولكن انا عمري ما هقول الكلام اللي يخلي الناس مبسوطه بس يدمر صحتهم. فكره كل من الاكل اللي بيدمر صحتك ده بس باعتدال، دي اللي ودت ناس كتير قوي في داهيه، لان هي الفكره دي ما بتسمح لهمش ان هم يغيروا افكارهم او معتقداتهم ناحيه الاكل، وبالتالي عمرهم ما بيقدروا يستمروا. احنا هنا بنغير الافكار علشان نقدر نغير العادات، وبالتالي كل واحد فينا يبقى انسان جديد، انسان مختلف، يقدر يشوف الاختلاف ده في جسمه، في صحته، في عقليته، في روحه، في طاقته، يتغير على كل المستويات، يبقى شخص افضل على كل المستويات. هي دي فكره الويل بينج او الرفاه، او ان احنا نبقى اشخاص افضل. اتمنى ان الحلقه دي ما تكونش محبطه لاي حد وتكون عجبتكم وتكونوا استفدتوا منها. لو عجبك الفيديو ده ما تنسيش تعملي لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه على اليوتيوب، وما تنسيش تشاركي الفيديو ده مع اي حد تحب ان المعلومات دي توصله. ولو عندك اي سؤال سيبيهولي في الكومنتس، ولو في اي موضوع حابه ان احنا نتكلم فيه سيبيهولي في الكومنت. ولو عايز تاخدي فكره عن البرامج هتلاقي اللينك موجود في الديسكربشن. اشوفكم الفيديو الجاي. باي باي.